البرية. في البريمة الايام كيف الريح في البريمة ليلي ليلي. كما تشوفوا حلقتنا نتاع اليوم ما بديتش كالعادة، حلقة très originale خاطرها باش تخص كرهبه ممتازة ياسر هوني في العميره بحذا مهديه. تابعوني. يا علي يا علي، شوف في حاجة ما تقوليش هذه الكرهبه. هكا يسأل ربي. هذه هي donc، هذه هي الكرهبه. déjà صدمتني يعني ما شفتهاش من الداخل. يعني تتحل هذه؟ تحل. تحل بالسيف. تحل بالقدرة. في رايي هذه نجم نقولها. في تاع casse. هذه شنو لازم تتريق الكل تمشي. يمشي normalement تخدم. صدمتني خويا صدمتني. هذا challenge بدقيقة ودراج كنت نستنى 504 في البرنامج نتاعنا، اما الحالة هذه هذه كل شيء لازم يتبدل فيها. ما فما حتى قطعة valable. كيف تعمل في l'entretien نتاعك في المستايا شيء؟ والله كالعادة كل شيء انا عادي برا. هذا كرهبة شكون كانت الوالد؟ normalement تاع الوالدة عندي انا. الوالد تستعملها انت وليت؟ تستعملها انا ساعات. خويا ربي يستر nos experts كان يقبلوها الكرهبة هذه، خاطر في الحالة هذه في جمعة مستحيل تتريقل بالكشي لازم اكثر وقت شوية. مالا عايش في سوسة. عايش خويا هذيك. الكرهبة الأسطورة 404 باشي، ال challenge صعيب ياسر، أما الأولاد عاملين bon كيف على 404. Ça commence bien. تفكك من الباب. زين وحده. Ça commence bien. Ça va les experts؟ Ça va. مادامكم تضحكوا ça va، ماكمش مرجوعين. فرحان ال camion. Challenge exceptionnel donc الجماعة هذه 404 برشا من les téléspectateurs طلبوا الكرهبة هذه. Donc اليوم باش نحاولوا نبدلوها on la restaure، حلقة خاصة كما قلت هذاك عليها عندنا un nouvel expert سي سامي، spécialiste en voiture de collection, voiture ancienne, donc تفهموا مليح تعرفوا الكرهبة. كنت تحكي لنا على 404. Bien sûr, la 404 هي تاريخ في تونس، تاريخ elle a construit la Tunisie, elle a construit la France. من الستينات. Oui. On va essayer de le restaurer à merveille, معناتها نرجعوه l'état d'origine نتاعو. كيف voilà restauration état d'origine ولا restauration tuning شوية sportive حاجة originale. L'état d'origine. L'état d'origine. Voilà, نمشيو في l'état d'origine, mais on essaie les défauts نتاع 404 نحيوهم احنا شوية. Voilà الكرهبة مش مرتاحة برشا à la base. À la base مش مرتاحة، داخل الحس قوي برشا فيها وكل شيء، مع الموتور قديم. Mécaniquement bon courage يا خويا. شكون باش يحنن الموتور؟ خلينا نشوف. انا من توا ولا شفته؟ C'est bon c'est bon تنحلكم. Objectif. كل شيء جديد. ولا في الماء. رجع في الماء وساكت. ما برشا الماء. شي راكب سي سامي شنو mécaniquement؟ Mécaniquement, moteur ظاهر معناتها dans un mauvais état, on va tout faire pour c'est un moteur qui on peut le réviser facilement ونرجع يدور راهو لاباس بيه. ان شاء الله. OK bon خليكم pas problème. الكرهبة عندنا الدخلة بقوة، ان شاء الله نكتشفوها en très bon état الجمعة الجاية. Bon travail les experts. Merci. Salut. احنا توا دخلنا ال ferrailleur معروف لهنا عندنا في الساحل، déjà عنده برشا قطايع نتاع 404، نحاولوا نلقاو شي حاجات اللي تعاوننا باش نرجعوا الكرهبة كما كانت. Déjà هذا c'est une retrouvaille, c'est pas facile de le trouver. مع سي سامي un expert en voitures de collection بداو الولاد الخدمة، و apparemment كل شيء باش يتبدل. تنحاو les accessoires نتاع الكرهبه الكل وتنحى الموتور باش نعملوا révision. دهنت ال 404 بال gris، رجع الموتور لبلاصتو. ركبوا les accessoires، ال salon جديد، و bien sûr une vidange بزيت Shell Helix، الزيت الوحيد المصمم من الغاز الطبيعي. Alors اليوم اقوى challenge عندنا في كرهبتك لاباس، une Peugeot 404، برشا توانسة يستناو فيها منكم انتوما. مرحبا بكم في Platinum Motors. اسكندر عايشك. Donc علي، كرهبتك ماهيش سهله، كرهبه قديمة جاتنا en très mauvais état، تعبه برشا. اكيد. خدموا برشا عليها nos experts. استنى فيها بدقيقة ودرجه. دقيقة ودرجه. هاي كرهبتك، تفضلوا معي. Possible. بيجو 404 كرهبه جديده. هذه كرهبتي. قول خرجت من المعمل. فهمتيني، هذه كرهبتي. Voilà، بالذمه ليها جبنا un nouvel expert، un expert في les voitures de collection. مرحبا بك. سي سامي. مغروم بهم برشا، يعرفهم مليح، donc نخليه يحكي. برشا كراهب من اخوي، الكرهبه نتاعك حقيقة بدلنا لها presque كل شيء جديد، كل شيء تبدل فيها جديد. Capot، ال tôle، كل tout ce qui est tôle لقيناه جديد بدلناه. قلت لك البلار زاد خذينا لها البلار d'origine نتاعها بالاخضر بال fumé من الفوق على الشمس ولا كل شيء. بلارات منا ومنا زاد جدد طلعناهم خصيصا تيلانيز بالمعمل في ال vert كيف كيف كيما ال pare-brise القدامي. Voilà، خدموها dans les moindres détails. Donc هذايا بالنسبة للبراني، عندنا un peu plus d'informations مع notre expert carrosserie. خدمنا فيها برشا sauce خاطر لقينا ياسر مسوس اصل، حتى ال boîte caisse انت نبدلها مش جدد، هذوكما تحتهم فما الصوص ولا نحيناهم. Voilà، اخترنا لك une peinture d'origine كانت موجودة على les 404. هذا من ال couleur الاولاني في ال 404، شوفوا من هنا. يا غلطناه من الداخل، غلطناه معناتها خصيصا اللي كنت للخدمة ولكل شيء. طول الومنيوم. نكملوا بالداخلاني نتاع الكرهبه avec notre expert électronique. Côté intérieur، كيما تشوف ال intérieur كل تبدل. داخلاني جديد. Les faisceaux électriques، مع ال faisceau électrique كل تبدل من اول لامبه لاخر لامبه، مع الداخلاني، مع كل شيء. تو كل شيء fonctionnel، عندك poste مزيان، عندك des baffles هنا كيما تشوف التابلو هكا assorti مع ال couleur نتاع. باللوح في bois. يعطيك الصحة. Sellerie زاد cuir جديده، حطيت شي السقف نتاع الكرهبه. وعليه نكملوا باهم حاجه، قلب الكرهبه، موتورها اللي ما كانش يخدم كي جبناها مع سامي. في الموتور اللي كان مركب فيها موتور 504 9 chevaux وال boîte قاعد 404، معناتها الموتور اقوى من ال boîte. ديما عندك vibration، ديما كمان l'embrayage يتكسر، وديما فيها مشاكل في l'embrayage. مع الموتور اللي ركبناه d'origine هذا نتاعها، مع نصبوا له المازوت Shell V-Power، يولي حسه ارتاح وال sonorisation نتاعو تولي بالكدا، معناتها ما عادش يقلق في الكابين الداخلي. وعملنا لها زاد vidange بالزيت Shell Helix اللي مصنوع بال gaz naturel باش يحافظ على موتورك و les performances نتاعو يقعدوا باهيين على طول العمر ان شاء الله. Donc voilà علي، ان شاء الله عجبتك. مدام عجبتك. على الاخر ماهيش، يعطيكم الصحة اخويا. Merci beaucoup l'équipe الكل، تعبتوا برشا ويعطيكم. كنتوا تتصوروها هكا؟ مستحيل. بصراحة مستحيل، ما كنتش نصورها جملة باش تبدا هيك. حتى بني خممت ما وصلتش الشيء اللي شفته توا قدام عيني. حاجة بصراحة sans commentaire. توليت كرهبة الواحد يحوس بها، يشعب بها دوره ويشيخ بها. Voilà، انت زاده كان تحب كي علي وعائلته تفرح و Shell تبدل لك كرهبتك، ساهل ياسر، ابعث SMS في KL 85 806 وحنا نتلاقاو الجمعة الجاية في challenge جديد. Salut. باش تكون من المحظوظين وتشارك في كرهبتك لاباس، ابعث SMS فيه KL على 85 806.